أحسن الله إليكم. هل يجوز أكل لحم ما ذبح في مولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، هذا بدعة، هذا بدعة وعيد مبتدع، وما يذبح في العيد المبتدع حرام، وما يصنع فيه من الطعام أيضا حرام، لأنه ما فعل إلا لأجل إحياء البدعة، لأجل إحياء البدعة وتعظيم البدعة، فلا تجوز مشاركتهم ولا الأكل من طعامهم ولا من ذبائحهم في هذا اليوم، لأن هذا تشجيع لهم وإعانة لهم وإقرار لهم على هذا العمل المبتدع.